السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وصفة اليوم فيها العسل، الليمون وزيت الزيتون والثوم. وصفة فعالة للبلغم والسعال، وصفة الجدات أكيد. هنا بشرنا الثوم مع زيت الزيتون، ونضع حوالي ملعقتين كبيرتين من الليمون. هذه وصفة الجدات، فعالة لطرد البلغم والسعال، وصفة قوية. ثم نضيف هنا العسل، حوالي ملعقة كبيرة كما ترون. وضعت ملعقة العسل، جربوها فهي مفيدة جدا، وعن تجربة أتحدث. أحرك هنا المكونات، نمزجها جيدا هكذا. هنا كنت قد جربتها، كنت قد فعلت الوصفة حوالي ساعتين قبل الاستعمال في المساء، ثم تركتها لترتاح حوالي كما قلت لكم ساعتين، وأخذتها قبل النوم. ملعقة كبيرة نصفيها، ننزع الثوم قبل الاستعمال، ننزع الثوم. وإذا كان الجو بارد ندفئها قليلا، ونأخذ ملعقة أكل كبيرة قبل النوم. صدقوني وصفة فعالة ومجربة للصغار والكبار، عن بضمانتي، والشفاء من عند الله. هنا كنت غطيتها وخليتها ترتاح، استعملتها في الليل، وربي يشافيكم إن شاء الله. اللهم رب الناس أذهب الباس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاك، شفاء لا يغادر سقما.